السلام عليكم ورحمة الله. toujours محلات معكم، محلات أبو هند دايما بجديد. جيناكم بال solde تاع القطيفة، سعر هايل، راهي غير ب100,000. القطيفة راهي ب100,000، فيها les modèles بزاف. كيما قلت لكم القطيفة راهي كامل ب100,000، راهي solde، راهي فيها plusieurs motifs. تبعونا الفيديو حتى للاخر. بلا ما ننساو ثاني راه دخل الكراكو تاع الولاد والفيستا تاع الكبار، ثاني 180,000. الاعمار من 4 سنين حتى 16 سنة، الكبار من L حتى 2XL. تاع الكبار فيستا L XL double XL 180,000. وثاني دخلونا هذو les modèles تاع 180,000، ثاني ب les tailles. روحو les modèles تاع 150. عندنا هذا القفطان ثاني راه ب les tailles غير 150,000. تحب تلبسيه bateau، تحبي تلبس normal. هذا ثاني الموديل راه 150,000، هو وهذا ثاني راه مطروزين في les manches 150,000. ودوك نروحو les modèles تاع 100,000. هذو les modèles تاع 100,000. وعندنا ثاني هذو les modèles تاع الكتان cache-cœur راهم 80,000، هذو رانا قلبناهم 80,000. هذو راهم 80,000. هذه ثاني تتلبس bateau، تتلبس normal. وعندنا les modèles هذه تاع القصيرة راهي 50,000، راهي 50,000 فيها les motifs. هذو راهم 50,000. وكاين تاع ال biseau هذو راهم 3 ب100,000. قلت لكم هذو 3 ب100. قلت لكم القطيفة راهي ب100,000 وراهي فيها les couleurs و les motifs بزاف. مرحبا بكم عندنا.